طيب بسم الله، نبدأ في المحاضرة السابعة. المحاضرة السابعة بس فيها مسألتين كلها حتكون applications للقوانين اللي من قبل أخذناها، اللي هي تخص linear differential equation، والحل عموما في المسألتين حيكون كله بالseparating variables، يعني بفصل المتغيرات. فنيجي في أول شيء المسألة الأولى حتكون تخص ال velocity of escape from earth، يعني السرعة المطلوبة عشان الجسم يخرج من الأرض. إذا أنا عندي مثلا كانت هذه الكرة الأرضية، تمام، وهذا مركزها، وهذه R capital هي نصف قطر الكرة الأرضية. لو أنا عندي جسم مثلا خليه يكون هذا الجسم مثلا رميناه لفوق، تمام، قوة الجاذبية الأرضية يعني تأثر على الجسم وتسحبه وتظل تسحبه، وهو يظل يعني يمشي بسرعة ويطلع فوق، يمشي بسرعة ويطلع فوق زي كذا. إذا الجاذبية الأرضية تغلبت عليه في الأخير إيش حيصير؟ سرعته حتصير بطيئة ويوقف ويرجع مرة ثانية يطيح. في المسألة هذه إحنا حنجيب السرعة المطلوبة علشان يمدي لا يخرج وينفذ من الجاذبية الأرضية وخلاص يروح للفضاء، ما عاد يعني يطيح. إيش هي المقدار المعين أو الشرط المعين للسرعة؟ لو كانت السرعة كذا كذا خلاص يمديه يخرج. فهذا هو معنى المسألة ذي اللي دحين حنبدأ فيها. أول شيء هنا قاعد يوصف لك يعني إنه جسم ورمينا ومدري شكله. هنبدأ خلينا من هنا، من هذا الشرح، من هذه الجزئية. طيب خلينا نكتبها هنا. طيب أول مسألة هي تبع escape from earth، محاضرة 7 الأولى، المسألة الأولى 4.1. طيب أول شيء خلينا نوضح المتغيرات إيش هي. لو أنا عندي مثلا الآر الكبيرة هذه هي نصف قطر الأرض، radius of earth، من الرسمة. والآر الصغيرة هي نصف القطر عموما، يعني لو رجعنا للرسمة هنا الآر الكبيرة هي نصف قطر الأرض، أما الآر الصغيرة هي نصف القطر من المركز إلين المحل اللي يوصل له الجسم وهو بيطلع، يعني نصف القطر الكامل. هذا حيكون الديستانس، خلينا نقول إنه هو المسافة، نصف القطر هو نفس المسافة. التي حتكون التايم، وعندي الفي هي السرعة، velocity. طيب وطبعا الاي هو الاكسلريشن، الاي هو التسارع. طيب احنا ايش راح نعمل؟ اول شيء راح نجيب معادلة السرعة، معادلة كذا تخص السرعة. اول شيء راح نوجدها. عشان نوجدها راح نحتاج ان احنا نستخدم اشتقاقات، بعدين نعمل نحل يعني المعادلة التفاضلية، المعادلة اللي فيها اشتقاق. المهم انه نبغى نوصل لمعادلة تخص السرعة، وبعدين من دي المعادلة نستخرج الشرط المعين اللي نحتاجه عشان يمدي الجسم يخرج من الجاذبية الأرضية ويخرج يعني للفضاء. فنشوف حبة حبة كيف حنكون معادلة السرعة. أول شيء أنا عندي الأكسلريشن اللي هو التسارع. إيش هو مشتقة السرعة بالنسبة للزمن. هذا قانون من أول معروف. طيب بعدين أنا عندي التسارع يتناسب مع مربع، هذا إيش؟ هذا قانون نيوتن، إن التسارع يتناسب مع مربع المسافة عكسيا، يعني مربع المسافة حيكون هنا تحت تربيع، وفوق عندي ثابت التناسب.
لما عندي قيمتين تتناسب عكسيا يعني واحد حيكون بسط واحد حيكون في المقام، فالتسارع يتناسب مع مربع المسافة. طيب زائد لأنه أنا عندي التسارع قاعد يقل لما أنا أرمي جسم لفوق، هو بيطلع لكن سرعته كل شوية تقل. عشان هذا الشيء التسارع قاعد ينقص ينخفض، راح أحط لثابت التناسب هذا سالب. طيب الآن أنا أول شيء أبى أجيب قيمة الكي هذه، أبى أشوف الكي هذه إيش تساوي. فعندي شرط راح أستخدمه، لما الآر تساوي نصف القطر، نصف قطر الأرض، حيكون عندي التسارع يساوي سالب جي. إذا رجعنا للرسمة هنا كيف يعني لما المسافة لسه ما تحركنا، إحنا على سطح الأرض ما رمينا الجسم ما ترمى، يعني هنا أكون أنا موجودة، ساعتها السرعة راح تكون هي نفسها الجاذبية الأرضية، ما صار شيء. الفي هي التسارع هو نفسه تسارع الجاذبية الأرضية. أما لما أرفعه لا حيبدأ يتحرك، أما طالما هو ساكن التسارع حقه هو تسارع الجاذبية الأرضية. أستخدم هذا الشرط وأقوم إيش أسوي؟ أعوض في هذه ستار، يصير عندي كيف هيكون سالب جي، أعوض يساوي سالب كي على الآر، قلنا هي الآر الكبيرة آر تربيع. أجيب قيمة الكي، هيصير عندي كي تساوي سالب جي آر تربيع. طبعا السالب حيروح، هذه ايش سالب كي تساوي لي سالب جي مدري ايش، بس انا ابغاها يعني كي الحالة، فاقوم اروح دي السوالب مع بعض. خلاص جبت قيمة الكي، الان ارجع مرة ثانية للمعادلة هذه اللي فوق واعوض مكانها بقيمة الكي. حيصير عندي الكي تساوي جي ار تربيع على ار تربيع. تمام، هذا القانون الأول خلينا نسميه مثلا I، أو خلينا نسميه بالأزرق I عشان راح نستخدمه بعدين. خلينا نقول إنه هو، وخلينا نقول عنه واحد أحسن، واحد. يعني بعدين في عندنا قانون ثاني، التسارع هو مشتقة، أول شيء إحنا أخذنا هذا وهذا في واحد، الآن ناخذ الثاني، ناخذ هذا وهذا. طيب في حيكون عندنا إيش؟ A يساوي dV by dt. طيب ندخل دي ار في البسط والمقام، حيصير عندي دي في لا دي ار، دي ار باي دي تي وكمان في المقام دي ار دي بي. يعني ايش عملت؟ دخلت هذه في البسط والمقام، ما غيرت شيء. طيب هذا برضو من الفيزياء، مشتقة المسافة بالنسبة للزمن هو السرعة، فنشيله ونحط مكانه السرعة v، والباقي زي ما هو دي في دي ار. تمام، فهذا عندي إذا جيت أكتبه كده لحاله، هذا هو 2 ال A تساوي V دي في دي ار، هذا هو 2. وزي ما قلنا إذا الطرف اللي على اليسار متساوي يمدينا ناخذ الأطراف اللي على اليمين ونساويهم. فصار عندي دحين معادلة كيف هي كذا، V دي في دي ار تساوي سالب جي ار تربيع على ار تربيع. هذه يمديني بفصل المتغيرات، هذه معادلة تفاضلية فيها اشتقاقات، يمديني بفصل المتغيرات أحلها، يمديني أخلي
الفي لحال والار لحال، يعني دي في مع الفي لحال ودي ار مع الار لحال. فاقوم ايش اعمل؟ اودي هذه الدي ار هنا عشان هنا عندي الارات، فيصير عندي هنا في دي في، وهنا سالب دي ار تربيع على ار تربيع برضو دي ار. الآن عادي أو أكامل يعني كل طرف لحاله. هذا حيصير عندي في تربيع على 2، وهذا حيصير عندي كل شيء ينزل ار تربيع، وهذا اللي تحت حيطلع فوق. إذا فوق طلعته كده حيصير ار، إذا طلعته فوق كده حيكون هذا، إذا طلعته فوق حيكون ار أس سالب 2. إذا جيت أكابله حانزل الأس يعني سالب، طبعا سالب مع السالب حيصير موجب، سالب 2 راح أنزل الأس حيصير 2. هو أساسا سالب بس في سالب من قبله فصار موجب. المهم إنه 2، بعدين ننقصنا الأس 1 يعني تصير ار أس سالب 3. صح، هتكون ار أس سالب 3. لحظة، العكس احنا مو نشتق، احنا قاعدين نكامل من جديد. هنا عندي سالب، طيب انا لو طلعتها فوق حتكون ار أس سالب 2. في التكامل راح ازود الأس، فسالب 2 ازود عليها 1 حتصير سالب 1، واقسم على الأس الجديد اللي هو سالب، هذا كله اقسمه على سالب 1. طبعا سالب مع سالب موجب فيروحوا. تمام، خلاص ايوه تمام كده. زائد سي، بس ارتبها كويس زي الناس. يصير عندي هنا في تربيع يساوي، اضرب في الاثنين، اودي الاثنين هنا 2 جي ار تربيع، وهذه ار أس سالب 1 انزلها تحت وأس موجب زائد سي. هذا هو السولوشن، هذه المعادلة التفاضلية، وهذا هو السولوشن. طبعا هذا ايش الحل العام، ليش؟ لانه في عندي ثابت. طيب ايش اعمل؟ استخدم شرط، يمديني استخدم شرط عشان اجيب قيمة الثابت هذا. ايش هو الشرط؟ الشرط هذا انه انا عندي ال V تساوي V نوت لما ال R تساوي R. هذا شرط استخدمه. طيب اعوض في السولوشن، اعوض هنا يصير عندي ايش؟ في نوت تربيع تساوي 2 جي ار تربيع على ار زائد سي. احلها يطلع عندي في نوت تربيع تساوي 2 جي، طبعا اختصر حيصير عندي بس ار سي. الآن بس أبغى السي، فالسي إيش تساوي؟ أنقل الطرف الثاني في نوت تربيع ناقص 2 جي آر، وهذه يمديني أقول عنها قيمة السي. أرجع لنفس السولوشن حقي وأعوض بقيمة السي، يصير عندي في تربيع تساوي 2 جي آر تربيع آر زائد في نوت اللي هي قيمة السي. وهذه هي المعادلة، خلاص الحل الخاص بدون السي. طيب هذه المعادلة التفاضلية متى
يعني يمدي الجسم يخرج عن يغلب الجاذبية الأرضية ويخرج لما تكون سرعته بس تزيد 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 ما بتنقص. لما أضمن إنه سرعته قاعدة تزيد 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 بحيث إنه خلاص يمدي يخرج من الغلاف الجوي ويعني يتغلب على الجاذبية الأرضية ويطلع للفضاء. طيب هذا الجزء ما في أي مشكلة، تربيع على رأسه دائما حيكون موجب، ونفس الكلام هذا الجزء دائما حيكون موجب. هذا الجزء اللي هو فيه شكك إذا كان هو موجب خلاص كل المقدار هذا حيكون دائما موجب ويمدي الجسم ينفذ يخرج من الأرض. فمعناته اللي أنا أحتاج أضمنه هو هذا الجزء إنه هو يكون موجب. فالشرط حقي حيكون كده في نوت -2. هذا الجزء أحتاج إنه هو يكون أكبر من الصفر، يعني موجب أكبر من أو يساوي صفر، عشان أضمن إنه المقدار هذا كله يكون دائما موجب بيزيد. طيب بس أبغى الفي الحالة في طرف، لأنه الشرط حقي لازم يكون سرعة، إيش مقدار السرعة اللي أحتاجها عشان خلاص يعني المعادلة تتحقق. في نوت أكبر من أو تساوي 2GR. فهذا هو مقدار السرعة اللي أنا أحتاجها، لازم السرعة تكون أكبر من أو تساوي ذا المقدار، يعني أقل شيء لازم تكون هذا المقدار 2 في G في R عشان يمدي الجسم يخرج من الكرة الأرضية. وخلاص هذا هو الشرط تبعي، وكذا يكون انتهت هذه المسألة.